على بالكم واحد كيعكر لازم يشوف بعينه برك ويدير مقارنه، يدير لا كومباريزون. شوفوا بعينيكم. فوالا شوفوا بعينيكم، سي مانيفيك. شركة جو ومليون سيارة داروها، راكم تسمعوا ولا لا؟ 1 مليون دو فواتور يبيعوها للخارج، مليون. تعرفوا مليون؟ ماشي 100,000، ماشي 200,000، مليون. شوف لا ديفيرونس. الوغ ماشي نقول لكم بلي المغرب جنة، بون على بالكم كان مشاكل كبار، شفتوا واش صرا في الحسيمة مع سي زفسافي ودخلوا للحبس 20 سنة في الحبس. دونك حنا في طنجة واش كاين البور هو الاول في افريقيا ومكلاسي 45 في العالم، يسموه طنجي ميديتيراني، البحر المتوسط. حنا ما كان لا بترول لا غاز والو، كاين الفوسفات هذه صح، بس حنايا خدموا وكاين 800 شركه هنايا في هذه المنطقه هذه. دونك 800 انتربريز ولو شيفر دافير 6 ملاير ونص دولار. راكم تسمعوا؟ 6 ملاير ونص دولار، 6 مليار et demi دو دولار. يعني سي ابو بخي راكم تشوفوا باغ البلاد راهي تربح مع الغاز والبترول 40 مليار دولار. هنايا في طنجة برك مدينه صغيره بورتون، ماشي كيما دار البيضاء كازابلانكا ولا رباط. هذه اسمها طنجة، يعني اون فو سي لا 5e فيل دو ماروك ا بو بخي. بروميي بور دافريك. راكم تسمعوا؟ نورمالمون في الجي، نورمالمون الجي ما شاء الله، نورمالمون البور الاول في افريقيا هو الجزائر عاصمه، بصح لا راكم تشوفوا بعينيكم سي طنجة. طنجة يخدموا يتخاطبوا، عندهم بزاف لي ديفو المغاربه، بصح هما عندهم من كاليتي ترافاي، يخدموا ونقاوه ونظافه كي دايره ما شاء الله. شوفوا بعينيكم، راكم تشوفوا هذه لا مارينا هذه تاع طنجة. فوالا مانيفيك مارينا بروبر مودرن. راكم تشوفوا طنجة مارينا بي. فوالا دوك نكبر لكم شويه، هوب فوالا طنجة مارينا بي. Voilà, c'est vraiment magnifique. Voilà, c'est tout propre. Voilà, comme تشوفوا بعينيكم. ما راناش في الامريكان ولا تقولوا هذا راه يشكل علينا، راه يورنا امريكان ولا سنغافور ولا ماليزيا. رانا عند جواريدنا، ماشي بعد على بالكم. قبضوا الطياره وتجوا لي هنا ماشي بعيد، الجي كازا اون بلوس كاين عندهم تي جي في. بون عندنا تران شباب يسموه الستوب، اوكي، هذاك تران شباب، بصح هما هذوك عندهم تي جي في بين كازابلانكا وطنجة، ومن بعد بغاو يديروا فاني، يخدموا فاني من كازا حتى لمراكش. راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا سا ترافاي. فوالا شوفوا بعينيكم، سي تو بروبر تو مانيفيك. فوالا on n'est pas aux États-Unis. رانا لا في ميامي، لا في سان فرانسيسكو، لا في لوس انجلوس. رانا بلاد مسلمه امازيغيه عربيه كما بغيتوا. فوالا طنجة. وراكم تشوفوا كما قلت لكم، نزيد نعاود لكم، شركه ليبيا اويل، ليبيا يعني بترول تاع ليبيا راهي هنايا نورمال، وعندها لي ستاسيون هنايا عادي. حنا رانا باغيين، كنا باغيين نشوفوا نفطال ولا سوناتراك هنايا في المغرب، حاجه نورمال عاديه ما فيها والو. وراكم تشوفوا لي باطو كروازيير فاني. فوالا فو فويي. فوالا شوفوا بعينيكم وشوفوا نقاوه، سورتو نقاوه. راكم على بالكم بلي كاع ما كاش فير، يا با ان بابيي باغ تير، سا في بليزير. ها شوفوا بعينيكم. بورتون عندنا البحر المتوسط كيف لا مير ميديتيراني كيف. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا اي سي مانيفيك. فوالا على بالكم واحد كيعكر لازم يشوف بعينه برك ويدير مقارنه، يدير لا كومباريزون. شوفوا بعينيكم. فوالا شوفوا بعينيكم، سي مانيفيك. دي سوبر ريستورون، دي سوبر كافي، فريمون كل خير تاع سيدي ربي. فوالا لا سيكوريتي بيان سور نورمال عاديه. فوالا
Ça fait plaisir. Donc le premier port d'Afrique بور الاول في افريقيا راه هنا في طنجة، وعندهم تي جي في وشركات يجو ومليون سياره داروها. راكم تسمعوا ولا لا؟ 1 مليون دو فواتور يبيعوها للخارج. مليون. تعرف شو مليون؟ ماشي 100,000 ماشي 200,000 مليون. 1 مليون. راكم تشوفوا قهوه. السلام عليكم اختي. لاباس؟ الحمد لله الله يهنيك. فوالا سا ترافاي قهوه. وفي وهران كما قلت لكم الصباح 25,000 برك. فوالا ديروا لا كومباريزون. راكم تشوفوا لي كاس اوتوماتيك لو باركينغ. فوالا نورمال. شوفوا القهوه كي دايره. شوف فوالا كلشي بيان. Ça fait plaisir. Voilà. لازم كاع الشمال افريقيا ديروا له كيف كيف. ها شوفوا. C'est pas beau ça? On n'est pas aux États-Unis, on n'est pas en Europe, رانا في افريقيا هنايا. On est en Afrique. Voilà, ça fait plaisir. Voilà, شوفوا بعينيكم. Voilà, يزيدوا يخدموا. راكم تشوفوا يا دوت ماغازان كي فون اوفرير. Voilà, نقدروا نديروا كيف كيف البلاد. وراه البروبليم. راكم تشوفوا مع الدراري هنا يلعبوا. ماشي عارف راكم تشوفوا فيهم. Voilà. والدين في ريستورون وعندهم ان اسباس بور لي زونفون. فوالا رونديفو دي فواياجور غورمون. فوالا كيدز كلوب، كيدز يعني دراري. حاجه نورمال. يا الشعب الجزائري واحد يقدر يطيح بواحد بصح كي يشوف بعينه ويدير مقارنه هنا يشوف لا ديفيرونس. الوغ ماشي نقول لكم بلي المغرب تجدنا بو، على بالكم كان مشاكل كبار. شفتوا واش صرا في الحسيمه مع سي زفسافي ودخلوا للحبس 20 سنه في الحبس. يعني حاجه خاطره صافا بكري في وقت الحسن الثاني مع داروا واحد الحبس تاع السياسيين دي بريزوني بوليتيك تاع زمامرت. فاني الناس كانوا فهم 18 سنه و20 سنه. يعني عندهم لي ديفو. هذه ما نقول لكم هذه بيان سور فيها لي ديفو بزاف، ولكن يخدموا. فهمتوني ولا لا؟ سي دي ترافايور. فهمتوني؟ يخدموا. هاكم تشوفوا لا مارينا، شوفوا بعينكم. سي تري جولي. ها سي تري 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 جولي. فوالا رانا باغيين بلي وهران ولا عنابه ولا نعامه ولا تمراسات ولا غادي يكونوا كيف كيف. فوالا تري جولي تري بروبر. راكم تشوفوا لي باريير دو سيكوريتي كلشي توت اي بروبر. فوالا شوفوا بعينكم. ياه ما راناش بعاد. اوني توت اكوتي. ها شوفوا بعينكم لي باريير دو سيكوريتي. القهوه لا سيكوريتي الحشيش بارتو. على بالكم شوفوا القهوه. ها شوفوا كيخدموا. شوفوا لي الزب. شوفوا فوالا استعرب بك. فوالا سا في بليزير. لو باركينغ يقول لك البلاصه شحال فيها بقات 217. راكم تشوفوا بعينيكم باركينغ 217 بلاص. شفتوا ينقي كلشي بيان كوم يفو. رانا باغيين بلي في البلاد فاني تكون قهوه. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا لا سيكوريتي هنايا نورمال. السلام عليكم خويا. فوالا ولي باطو هنايا راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا سا في بليزير. علاه ما نديروش كيف كيف البلاد؟ علاه لماذا ما نديروش كيف كيف؟ البترول، الغاز، الفلاحه، الفوسفات، عندنا كل خير تاع سيدي ربي. علاه ما نديروش كيف كيف؟ يلو البروبليم. شفتوا الشعب الجزائري لا بروشين فوا كي تعكروا المغرب لازم تشوفوا بالدليل. شوفوا بعينيكم واش كاين. وي خاطرات المغرب ديكتاتوريه تاع الصح كيما قلت لكم. زفزافين دخلوا الحبس سون بيتي 20 طون تاع زمامات بكري. ولكن اليوم كي تشوفوا بعينيكم بلا ما ديروا لنا ايديولوجيا ولا شوفوا بعينيكم هم يخدموا. هم يخدموا. سي دي ترافايور. فويو با سي دي ترافايور. فوالا ويخلوا الناس يديروا استثمار نورمال عادي. راكم شوفوا بورتو هنا ما كاش بزاف لي توريست في طنجة. هنايا ما كاش بزاف، حاجه قليله بارابور اكادير ولا مراكش. دونك راكم تشوفوا هادو كاع مغاربه هادو نورمال عادي. عائلات لي جون نورمال. ما كان لا دبزه لا حس لا والو. فوالا شوفوا القهوه كي دايره. فوالا لي ريستورون سوبرب. سا في بليزير. فوالا هذا هو الميساج تاعي تاع اليوم. شويه نديروا اليد في اليد. ديروا اليد في اليد. ليه؟ لازم نديروا اليد في اليد. توانسه مغاربه جزائريين موريتانيين ليبيين ديروا اليد في اليد يفوك نسقموا كل واحد. باغ اكزومبل حنا باغ اكزومبل عندنا تجربه باغ اكزومبل في البترول نعاونوا المغاربه توانسه الموريتانيين. هما باغ اكزومبل هنا في المغرب عندهم تجربه باغ اكزومبل في السياحه في الفلاحه فليعاونونا. باغ اكزومبل توانسه يعرفوا باغ اكزومبل
في لا فينانس، في التكنولوجيا، فاني يعاونونا. هي رايحه دوكا دوكا حبه حبه. شكون اللي ما عندوش الديفو؟ حنا ما عندناش الديفو، المغاربه ما عندهمش الديفو، توانسه ما عندهمش الديفو، الليبيين ما عندهمش الديفو، موريتانيين ما عندهمش الديفو. بصح لو كان نشوفوا الديفو تاعنا ما نديروا فيها والو، على بالكم نبقاو كل واحد وحده. شوفوا اوروبا 27 دوله ولات قوه عظيمه في العالم. لازم حنا ثاني كيف كيف رانا 5 نتفاهموا في شمال افريقيا ونديروا حاجه مليحه، نحلوا الحدود. المشكل تاع المخدرات ثاني نهضروا عليه باسكو مستحيل ما نخلوا الشبيبه تاعنا. السلام عليكم خويا. Je vous reconnais, vous êtes algérien et comment dirais-je, j'approuve toute votre démarche intellectuelle qui est détachée, qui est désintéressée. C'est gentil. Et qui fait que ça fait plaisir de trouver de l'autre côté des gens Oui. qui comprennent, qui sont justes, qui sont équitables et qui ont le sens de la justice et le sens de l'équité et le sens de l'histoire. L'histoire, on n'invente pas, on décrète pas l'histoire, notre histoire. Il y a l'histoire qui existe, c'est factuel. Et on ne peut pas du jour au lendemain dire ben, on a toujours raison, on est les plus forts, etc. C'est stupide, c'est contre-productif, c'est un nationalisme de bas étage, c'est quelque chose d'ancien, quelque chose qu'on ne reconnaît pas. Il faut qu'on soit ouvert. Voilà, je trouve que normalement, les gens, il y a des gens, il y a des intellectuels de tous les côtés, on ne doit pas. Et dès qu'on touche à un truc, ah, il est anti-national, c'est un traître, c'est un vendu. Le vendu, qu'est-ce que c'est que le vendu? Au moins, c'est des vendus. Déjà dans l'histoire, quand on voit tout ce qu'ils ont, des trucs factuels, moi, je ne vais pas donner de nom, mais c'est des vendus. Ce sont des gens qui ont vendu leur pays, qui ont vendu leur âme, qui ont, par principe ont laissé le peuple de côté. Et quand on voit la réalité, on a beau dire, ouais, que c'est un stupide. Vous êtes des stupides. Soyez factuels. Regardez les faits tels qu'ils sont. Il y a des défauts partout. C'est ce que je disais justement. Voilà, dès qu'on prend parti, qu'on défend l'autre côté, ah, c'est des vendus, c'est des traîtres, ils sont payés par. Ils sont vendus, ils sont payés, ils sont soudoyés. Je me soudoie, moi. Les gens sont. L'Allemagne a fait la guerre à la France. Et ils ont 7 millions de morts. Et maintenant, il y a la coopération, il y a une ouverture d'esprit. Il y a le win-win. Il y a le win-win. كل واحد يربح، كل واحد يربح. لا كل nationaliste 3 ils ont étriqué. احنا قاره احنا قاره شنو قاره سي كوا قاره احنا l'histoire احنا en train de se gonfler de choses stupides ما فهمتش انا. Il faut être ouvert. Parlez-moi de Tanger. Comment ça se fait Tanger s'est développé Kémarac? Voilà, comme ça on va parler positif. Ville qui au début était une ville internationale, Oui. et qu'elle a profité de la proximité d'abord de l'Espagne, qui a eu des gens aussi qui parce que déjà dans l'autre côté on dit ah c'est la drogue, ah là là ما كاينش لا دروغ هنا، ما راناش في الريف. ما كتهضر واش عباد الله ah c'est l'argent noir, c'est l'argent de blanchiment, c'est beaucoup. Il y a eu des gens, on a vu aussi qu'au niveau de la ville, j'étais en 57 58, le Walid Allah yarhamou, il était ici, travaillait ici, c'était une ville qui était internationale. Hein?